سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. إذا كنت تسمي عثورك على 100 جنيه ملقاة على الأرض حظا جيدا، فعليك رؤية هؤلاء الأشخاص الذين وجدوا كنوزا نادرة للغاية. منهم من وجد كنوزا قديمة في النمسا، وآخرون وجدوا عظام ديناصورات. وأجمل ما في الأمر أنهم وجدوها بمحض الصدفة. والآن حان وقت الإقلاع لنبدأ رحلتنا حول العالم. ولكن فضلا وليس أمرا، ادعمونا بإعجاب للفيديو واشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلكم منا كل جديد. أولا، عظمة بليسور. كان جون لامبرت يحفر لوضع سياج في فناء منزله الخلفي، وأثناء ذلك وجد عظمة كبيرة وغريبة، لكنه لم يلقي لها بالا، لكنه لم يتخلص منها على أي حال. وبعد مرور سنوات قرر أن يعرضها على الخبراء لمعرفة تاريخها، فذهب بها إلى متحف إبسويتش، حيث أكد الخبراء أنها عظمة ديناصور البليسور وتعود إلى 250 مليون سنة. كانوا في قمة الذهول من هذا الاكتشاف، لكنهم تعجبوا كثيرا لأنهم يعرفون أن البليسور كان يعيش حول إفريقيا واستراليا والصين، فكيف وصلت الحفريات إلى بريطانيا؟ ربما تم سحبها من البحار الشمالية مع الطين الجليدي، ولكن لا توجد معلومة مؤكدة حيال ذلك الأمر. والآن دعونا نخبركم ببعض المعلومات عن هذا الديناصور. كان يشبه التماسيح إلى حد كبير، وهو من آكلات اللحوم، يتراوح طوله من 4 إلى 15 متر. يعتقد العلماء أنه لا زال هناك البعض منهم يسبحون في أعماق المحيطات المظلمة. ثانيا، يد من ذهب. هذه القصة ستجعلك تنظر إلى الصعوبات التي تواجهك بشكل مختلف، فربما محنة تصنع منك مليونيرا، ومثل ما حدث مع كيفن هيلر. هو رجل أسترالي يعيش في حافلة مع عائلته، وفي أحد رحلاته أصيب في ظهره، فطلب منه الطبيب أن يقوم بالكشف عن المعادن بواسطة جهاز الكشف عن المعادن كتمرين لتقوية ظهره. وبينما يبحث في غابة في جنوب شرق استراليا، بدأ الجهاز يصدر صوت صفير بشدة. بدأ يحفر في المكان حتى ظهر قطع الذهب الصغيرة، وكلما حفر أكثر يجد قطعا أكبر. وبعد مرور ساعتين من الحفر وجد المفاجأة الكبرى. كانت قطعة كبيرة تشبه اليد، حيث كانت تزن 60 رطلا. باعها بسعر $1,000,000 في لاس فيغاس، واشترى منزلا وسيارة، وبدأ يذهب في رحلات خارج البلاد مع عائلته. حاولوا بعد ذلك العثور على قطعة كبيرة أخرى، لكنهم لم يجدوا سوى قطع صغيرة للغاية. ثالثا، إعلان الاستقلال في سوق للسلع الرخيصة والمستعملة. في عام 1989 اشترى رجل محظوظ لوحة من سوق السلع الرخيصة في بنسلفانيا. كانت كلفتها $4 فقط، وعندما عاد للمنزل حاول أن يخرج اللوحة من الإطار، فوجد مجموعة من الأوراق في الداخل. كان من بينها نسخة قديمة لإعلان الاستقلال إن لم تكن هي الأولى، ولذلك كانت قيمتها $1,000,000. يا له من محظوظ. رابعا، قيء الحوت. لا تتعجب أن القيء أصبح كنزا، فهذا الأمر لا يكون إلا مع قيء الحوت على حد علمي. جامرو ثياشوت هو صياد تايلاندي يبلغ من العمر 55 عام. كان يجني $13 في اليوم، وهذا قليل بالنسبة لعائلة كاملة. وذات يوم في عام 2019 كان يسير على الشاطئ، فوجد كتلة صفراء غريبة. ظن أنها قد تكون العنبر الذي يتم استخدامه في العطور، إذ أن كمية قليلة منه تجعل العطر يدوم كثيرا، لذا فهو غالي للغاية. ترك الصياد المادة لمدة عام في المنزل، وبعد ذلك قرر التأكد من الأمر، فاتصل بحاكم المنطقة الذي أرسل خبيرا لفحص المادة، والذي أكد الأمر وقال أن كلفتها $320,000. خامسا، سيارة جيب تحت الماء. لابد أنكم شاهدتم الكثير من السيارات المهجورة في أماكن مختلفة فوق الأرض، لكن ربما تكون هذه هي المرة الأولى التي تشاهد فيها سيارة في أعماق البحار. تحديدا
قبالة ساحل جزيرة هافلوك في آتامان، فهناك اعتقاد أنها تعود إلى الحرب العالمية الثانية، ونستطيع رؤية الشعاب المرجانية قد نمت عليها والأسماك الصغيرة اتخذتها بيتا. سادسا، مقتنيات تشرشل. أصبح تشرشل ذو قيمة كبيرة بعد النصر في الحرب العالمية الثانية، لذا فالعثور على ممتلكاته شيء لا يقدر بثمن. لكن هذا الأمر لم يفهمه الجميع، ففي عام 2019 وجدت مجموعة من أغراض تشرشل الثمينة، وكان من بينها القبعة والسيجار. تم تقدير المجموعة بالكامل ووصل كلفتها إلى 13,000 دولار. سابعا، العثور على مخلوق بحري مرعب في كيب تاون. من منا لا يعشق السير على الشاطئ؟ بالطبع الجميع يفضل ذلك الأمر. البعض منا ينظر للأسفل والبعض الآخر ينظر للسماء. من الواضح أن ليندرا فيزر من النوع الأول، إذ لاحظت مخلوقا بحريا غريبا على الشاطئ أثناء سيرها. قامت بتصويره ونشرت الصورة على الإنترنت لمعرفة اسم هذا الكائن، وتوالت الإجابات أنها سمكة شوري ساشماس، أو سمكة مصاصة الصخور الحمراء. هي تعيش في الساحل النابي وفي جنوب إفريقيا، وكما نرى أن شكلها جميلا داخل المياه، لكنها تتحول إلى هذا الشكل المرعب بعد تعرضها لأشعة الشمس الحارقة. ثامنا، سيارة فيراري مدفونة في الفناء الخلفي. يبدو أن السيارات ستأخذ نصيب الأسد من هذه الحلقة. ففي عام 1978 اشترى صديقان منزلا جديدا وبدأوا يعملون على تحسين الفناء الخلفي، وعند الحفر لاحظوا وجود شيئا غريبا، وعند الانتهاء اكتشفوا أنها سيارة، لكنها ليست أي سيارة، بل سيارة فيراري داينو 246 GTS. وبعد التحريات اكتشفوا أن صاحب السيارة كان قد أبلغ عن فقدان السيارة منذ 4 سنوات، ولكن لم يستطع أي شخص الوصول لصاحبها، لذا قامت شركة التأمين ببيعها لأعلى سعر. ولكن هذه ليست نهاية القصة، ففي عام 2012 وبعد البحث المكثف اكتشفوا أن أصحاب السيارة هم من وضعوها في حوض السباحة الفارغ للحصول على أموال التأمين، واختفوا بعد حصولهم على المال مباشرة. تاسعا، تذكارات ديزني في كاليفورنيا. هناك أشخاص لديهم شغف كبير بجمع الأشياء التي قد تبدو للبعض أن ليس لها قيمة، مثل العثور على مجموعة من 4000 قطعة تعود لعالم ديزني في مخزن مهجور في كاليفورنيا. قام أصحابها ببيعها في مزاد علني، ثم وقعت في يد بعض الصيادين المحظوظين. يتكون الكنز من أفلام وصور وملصقات وأزياء والكثير من التذكارات. هذه المجموعة تساوي عشرات الملايين من الدولارات، هذا في حال أنهم يريدون بيعها. 10. الجندب الوردي. الجندب الوردي حشرة نادرة للغاية، وهو نتاج طفرة جينية تسمى الأثير، والذي يؤثر على جين مشابه للذي يسبب البهاق. وجد هذا الطفل بروكس بارغا هذا الجندب في حديقتهم، وظل يلعب معه لبعض الوقت، وعندما رأته والدته تعجبت كثيرا لأنها لم تراه من قبل، فبدأت تبحث عن معلومات عنه على الإنترنت، واكتشفت أنه نادرا للغاية لأنه يعيش في بيئة خضراء، مما يجعله فريسة ظاهرة وسهلة جدا للمفترسين. 11. قطعة من الكوارتز ثمنها 3.5 مليون دولار في أركنساس. تخيل أنك تعمل في منجم وتجد قطعة ضخمة من الكوارتز وزنها 200 رطل. أتظن أن الأمر مستحيل؟ لا يا صديقي، فهذا الحدث حقيقي، حيث وجدها عمال المناجم في منجم رونكوليما، حيث استغرق الأمر 4 أيام للحفر حول القطعة، وبالطبع لم يستطع الرجال إخراجها، لذا استعانوا بالآلات. هذه القطعة هي أكثر القطع إثارة للإعجاب من بداية الحفر في هذه المنطقة، والذي بدأ قبل الحرب العالمية الثانية. 12. رسالة في زجاجة. في عام 2018 كانت تانيا إلمان تمشي على الشاطئ في غرب استراليا، عندما وجدت زجاجة بداخلها رسالة، وبدافع الفضول أخذت الزجاجة وقامت بتجفيف الرسالة ثم عرضتها على الخبراء، وقد أكدوا بعد ذلك أنها رسالة حقيقية من سفينة ألمانية في 12 من يونيو من عام 1886. كانت الرسالة جزءا من تجربة جديدة في ذلك الوقت،
حيث كان من المفترض أن من يجد الرسالة يتصل بالقنصلية الألمانية، ولكن الرسالة تأخرت كثيرا جدا. 13. 10 ملايين دولار من العملات الذهبية. نحن على يقين أن الجميع سيهرول للسير على الشواطئ والغابات والطرقات بعد مشاهدة هذا الفيديو، فمعظم الكنوز تم العثور عليها في هذه الأماكن. وفي هذه القصة كان هناك زوجان يسيران مع كلبهم حين وجدوا وعاء من ذهب يسمى ذا سادر ريج هارت. بالطبع لم يجدوا الوعاء بسهولة، لكنهم لاحظوا شيئا غريبا في هذا الطريق الذي كان يسيران عليه. حفروا بالعصا وأخرجوا الوعاء ثم عادوا للمنزل. كان الوعاء يحتوي على 1411 قطعة نقدية ذهبية تساوي 10 ملايين دولار، وكانت تعود إلى الفترة ما بين عام 1847 إلى عام 1984. 14. كرة زجاجية. قصة أخرى تجعلك تهرول إلى الشاطئ. زوجان يسيران على الشاطئ يلاحظان شيئا غريبا في الرمال، فوجدوا أنها كرة زجاجية بمثابة نظام بيئي بحري صغير يحتوي على بعض الكائنات الدقيقة. ولكن هناك رأي آخر أن هذه الكرة مشروع فني لشخص لا يرغب في بيعه، فهو فقط يصنع هذه الأشياء ويرميها ليجدها شخص آخر. وأنتم يا أصدقائي ما رأيكم؟ 15. مجلة كاريكاتير. ظهر سوبرمان لأول مرة في هذه المجلة، لذا فهي باهظة الثمن، بجانب أنه لا يوجد سوى 100 نسخة منها. كان لدى نيكولاس كيج واحدة منها قبل أن يتم سرقتها من منزله في لوس أنجلوس في عام 2000، والتي اشتراها في عام 1997 ب150 ألف دولار. ظن أنه فقدها للأبد، لكن وجدها شخص محظوظ في خزانة مهجورة بجنوب كاليفورنيا، وعادت مرة أخرى إلى كيج الذي قرر أن يبيعها بمبلغ 2.16 مليون دولار. لذا ننصحكم بشدة أن تحافظوا على أي نسخ من هذه المجلات القديمة، ومن يدري فربما تكون بطلا في إحدى فيديوهاتنا القادمة. هذا ما لدينا اليوم يا أصدقائي، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وشكرا لكم.